بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعضاء أكاديمية الجرافيك مع الدرس الأول من دروس الفوتوشوب CS5 من البداية إلى الاحتراف دورتنا. وبنعتذر عن التأخير لكن الظروف عملي يعني. لكن إن شاء الله معنا أول درس من دروس الفوتوشوب CS5. الدرس الأول مقسم إلى 3 أجزاء، كل جزء فيه 5 أدوات. هنتكلم النهاردة عن أدوات الفوتوشوب. كل درس مقسم، الدرس الأول مقسم إلى 3 أجزاء، كل جزء فيه 5 أدوات. هناخد ال5 أدوات بتاعتنا النهاردة اللي هي الموف تول، والموف تول هنا، والماركوي تول، واللاسو تول، والماجيك ووند، والكروب تول. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ الجزء الأول من الدرس الأول، دورة الفوتوشوب CS5. الأداة الأولى وهي أداة التحريك. وظيفة الأداة دي إنها بتستخدم في تحريك العناصر داخل طبقات العمل، داخل ورقة العمل أو خارجها. طبعا أهم حاجة أول ما بنفتح الصورة على الفوتوشوب لازم علامة القفل دي نشيلها عن طريق ضغط كليكين شمال وأوكي عشان الصورة تفتح معانا، عشان لما نستخدم عليها أي تأثيرات تفيدنا. دي أداة الموف تول زي ما احنا شايفين، بنحركها زي ما احنا عايزين كده. وممكن مثلا نعمل ورقة ورقة عمل جديدة بأي مقاسات، احنا بس مجرد تجربة، وننقلها نلاقيها صورة 2 معانا زي ما احنا شايفين. ده كانت الأداة الأولى وهي أداة الموف تول. الأداة التانية معانا اللي هي الماركوي تول، اللي هي أداة من أدوات التحديد. لها 4 أشكال بس اللي يهمنا فيها الشكلين الأولانيين دول. الشكل الأولاني ده مستطيل، والشكل ده بيضاوي. ممكن نخلي الشكل المستطيل ده شكل مربع عن طريق الضغط على زر شيفت. ممكن نخلي الشكل البيضاوي ده شكل دائري برضو عن طريق الضغط على زر شيفت. طيب نجرب أول صورة ونعمل كده مثلا، هنلاقي بياخد معانا شكل المستطيل زي ما احنا شايفين. ونعمل لير كات ايا كان عشان بس نشوف وظيفته معانا بتعمل ايه. طبعا عشان نرجع خطوة لورا بنعمل اديت وستيب باكورد. ده هناخده ان شاء الله في الدرس التاني، هنتكلم عن القوائم. ده كان بالنسبة لده. ازاي نخليه بقى شكل مربع؟ بنضغط على الشيفت وبنضغط كده وبننزل، بنلاقي ياخد معانا شكل المربع مش شكل المستطيل زي ما احنا شايفين كده، هياخد معانا شكل المربع. طيب الشكل التاني اللي هو الشكل البيضاوي زي ما احنا شايفين، نشوف بيعمل ازاي. الشكل بياخد شكل بيضاوي زي ما احنا شايفين كده، الشكل عامل ازاي. طيب عشان نخليه دائري زي ما قلنا بنضغط على شيفت وبنعمل الشكل بتاعنا، بيطلع معانا شكل الدائرة زي ما انتم شايفين كده. زي ما انتم شايفين شكل دائري. دي كانت الأداة التانية من أدوات الفوتوشوب.
الأداة التالتة اللي هي اللاسو تول، اللي هي أدوات القص والتحديد برضو. دي 3 أشكال. الشكل الأول بيعمل لنا تحديد منحني زي ما احنا عايزينه، يعني غير منتظم طبعا. تعالوا نشوف الشكل مثلا. طبعا دي بنضغط وبنفضل ضاغطين وبنسحب، نمشي زي ما احنا عايزين لحد مثلا كده، بنرجع للنقطة اللي احنا بدأنا منها وبنسيب ونشوف الشكل اللي عملته. طبعا غير منتظم زي ما احنا شايفين. الأداة التانية تستخدم في عمل منكسر غير منتظم. نشوف، نضغط وبنمشي، بنضغط عشان نحدد الشكل اللي احنا عايزينه. طبعا كل اللي احنا بنعمله ده يعني الشكل اهو زي ما احنا شايفينه غير منتظم برضه. ده مجرد مثال، انما احنا ما بنشتغلش بجد يعني او بحرفية، بس مجرد امثلة علشان اللي بادئ معانا من الصفر يعرف معانا اللي احنا بنعمله يعني، او الادوات من اول. الاداة التالتة اللي معانا، الاداة دي على نفسي بحبها يعني او بفضلها في القص لانها سهلة. لان كل وظيفتها ان احنا بنضغط هنا مثلا كده زي ما هنقص، بنضغط ضغطة واحدة وبنمشي على الحواف من بره للصورة، فبتقصلنا الصورة بسهولة، ونمشي لحد ما نوصل للنقطة اللي احنا ابتدينا منها، وبنضغط ضغطة كمان علشان يحدد لنا الشكل، وبناخده بقى زي ما احنا عايزين، layer via copy او layer via cut مش هتفرق. وادي الشكل زي ما احنا شايفين اهو، بيجي منتظم كتير يعني، بس طبعا احنا مش مركزين، احنا بس بنعمل امثلة سريعة للفهم، انما انت عليك التجربة مرة واتنين وتلاتة علشان تقص الصورة وتخليها كويسة. الأداة الرابعة دي أداة مفيدة جدا، اللي هي الماجيك ووند. أداة مفيدة ليه؟ لأنها أصلا اسمها الأداة السحرية أو العصا السحرية زي ما بيتقال بالمعنى الدارج. هي أداة التحديد السريع، بمعنى أن أنا لو عندي الخلفية كلها بيضة زي ما احنا شايفين كده، لو ضغطت ضغطة في أي مكان في الخلفية بيحدد لي الخلفية كلها، وبضغطة زر على مثلا ديليت بيمسح معانا الخلفية وما بيسيبش غير صورة الشخص بس اللي احنا عايزينها. دي الميزة بتاعتها. وممكن نضغط ضغطتين في صور تانية بتبقى نفس الخلفية، بس ممكن نضغط ضغطتين بدل ضغطة واحدة، انما الصورة اللي معانا سهلة يعني. انا اللي عاملها حاطط الخلفية بيضة ومركب بس الشخص، عشان كده بتتقسم معانا مرة واحدة. زي ما احنا شايفين بنضغط ضغطة واحدة بس بيتحدد معانا الخلفية كلها، وبنعمل ديليت بتمسح معانا كل الخلفية. عشان كده اسمها الأداة السحرية في التحديد. الأداة الخامسة والأخيرة في الجزء الأول ده من الدرس الأول هي الكروب تول. الكروب تول دي بتستخدم ان احنا نقص جزء معين من الصورة احنا عايزينه، بس فيها ميزة ان هي بتقلل لي حجم الصورة او مساحة الصورة على قد بس الجزء اللي انا حددته بالأداة دي. يعني مثلا وليكن انا هحدد الوش والشعر للشخص اللي معانا ده، تمام. طبعا بنظبط من هنا مقاساتنا وبنظبط من هنا حاجاتنا، ودي حاجة اسمها الخطوط الوهمية، وهنعمل انتر بنلاقي الصورة تصغر معانا على قد الجزء اللي احنا حددناه. يعني نرجع نشوف الصورة الأصلية
وادي الصورة اللي احنا قصيناها. ممكن نقص اي حاجة احنا عايزينها بالشكل ده مثلا كده، وليكن مثلا نجيب الشخص كله ونعمل كليك يمين وكروب، او ممكن نحدد كده اي حاجة ونعمل انتر. كده يكون الجزء الاول من الدرس الاول انتهى. اتمنى من الله ان يكون في معلومات وصلت كويسة. كملوا معايا باقي الجزء، باقي الدرس الاول في الجزء التاني والتالت ان شاء الله. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.